صباح الخير عليكم الحباب البعاد والقراب. صبحت اليوم في بلاد الخير. غادا ندخل هاد الدجيجه هذه هي وليداتها في غادا بهم كاع باقيين صغيورين. هنا كنت دايرهم هنا في هاد ال grillage هذا، ندخلو هنا في هاد ال grillage مع خواتاتهم هنا. سيري دخلي هذي الاخرى خارجه دابا. سيروا دخلوا باش حيت الا خليتهم برا كيجي واحد الطير كيهزهم يديه. غير انا غندي لكم لداخل. سيروا ها دخلتهم. دجيجات هنا 6 دجاجات كلهم بوليداتهم هنايا في هاد الكرياج. خرجي انتي عاد خواتي، خرجي اجي تاكلي اجي. حطيت لهم الماكلة هادي كتعيط عليهم قط قط زعما تعالوا تاكلوا. كل وحده دابا كتعيط على وليداتها باللغة ديالها. العالم ديالهم بوحدو، شي يجري على شي، كل واحد يبغي يوكل على اولادو راسو ولادو. الله نشوفوا هادي كتخاف ما قاداش كاع تمشي تاكل معاهم وليداتها صغيورين. ايوا سيري انت تاكلي مع وليداتك، وكلي وليداتك سيري، خاف مسكينه منهم. سبحان الله. تجري عليها. ها مغلوبه هاد الدجاجة مغلوبه. حطيت ليها الماكلة دي. سيري سيري بلاصتك، سيري درك. يلا كولي تما. حطيت لها الماكلة ديالها هنا باش ما يبقاوش يضربوها الاخرينات. ندخل وحده تخرج ليا الاخرى. سيري دخلي دخلي. شي دجاجه هنايا خرجت فليسات هنا تحت هاد القوس ديالها. سمعتيها حتى هي؟ زين نهبطها عاد خوتها هنا ندخلها. بعد ما عطيت لدوك الدجيجات كلاو ودخلتهم، ما انت عليهم هما وليداتهم. دابا غندور شوية دويره في بلاد الخير. بلاد الخير ندور فيها. الباسان ها هو تيكون فيه الماء تيحمر، تنسقيو به وتيولي يعمر تيحمر. حنا غاديين معاه. ملي كتبان الشمس كيدفع الماء، ملي كتغبر الشمس الماء تيقل. بدا داك الربيع تيبس، بدا الحصاد قرب، الحصاد بدا طريق مكناس، بدا الحصاد. هنا مازال شوية. دابا بانت الشمس، الماء تجهد. الزرع طاب، بقى ليها الحصاد. الزيتون كبر، ديك النهار عاد وريتو لكم زهر، دابا ها ولا حبوب تبارك الله. هي الارض حيدنا من هذاك الشيء اللي كان مزروع فيها وحرطناها قلبناها. هو الباكور بدا تيطيب، هاد الباكوره بدات تتصفر، ها هي تبارك الله. الصيف جا. هاد الباكوره هي طابت الباكوره. تبارك الله. كندور لك انا شي كرمه بكرت، هي الاولى دارت الكرموس طاب، كريميسه ولا جوج ولا لا عطا الله، غادي نقلعو ان شاء الله. باقي هو عاد بدا دابا، هذه هو باقي فيها باكور خضر، ويني راه وحيده طايبه، راه ندور ليها من لهيه. ها هي طايبه، باينة فيها مشرطه. طايبه تبارك الله مشرطه. بسم الله. ها هي جوج كريم، جوج بويكيرات. هذه هي فيها هذيك راها تتبان، ولا هني تتبان ليا باقا شي شوية. غنقلب على الله. نخليها مازال تزيد ان شاء الله حتى الغدا، باقا شوية. هذيك كنا زبرناها، هذه هي نايضه من الجدر ديالها، هي دايرة الكرموس. هذا الكرموس ماشي الباكور هذا. زالة تنسرى انا نلقى شي باكوره طايبه. هذه عامرة بالباكور ولكن كله باقي. انا قربت دابا هاد الكرم اللي في، قربت لهاد الكرم اللي في الزرع. هاد الكرمة عجبتني، صغيرة تبارك الله، عامرة بالكرموس. خيرات هذه تبارك الله. هي قريب فيها الكرموس يطيب، الباكور. هذه حتى هي فيها الباكور تبارك الله بزاف، باكور والكرموس الله يحفظهم. ندخلوا لهاد الكرم اللي فيه الكرموس. الكرم اللي فيه الكرموس، الكرم اللي في الزرع. نشوفوا لا دار لنا شي باكور. هو الزرع وجد الحصاد. فراشة زوينة. هذا داير على الكرموس، ما دايرش الباكور، دايرش الباكور كاع. كرموس باقي صغير ورعد نايض. الحق هذا شتوي، تيبقى حتى للشتا العام الاخر ان شاء الله. هذا هنا بقى على الزرع الزيتون، بقى شكرا فيه هاد الجهة هادي. هاد الوردة هادي وهاد النبتة ما عرفتش سميتها شنو هي، ولكن نشوف في هاد الشيء. هاد الورد اللي فيها جميل. الغابة هي زايدة الجمال ديالها تاني في شكل. ساريت الكرم، ساريت الكرم وقلعت جوج كرموسات هما اللي لقيت، حيت دائما ولدي تيجي يدور هنايا واللي لقاها واجدة كيقلعها. داكشي علاش ما مجموعش. كل نهار تيجي حتى هو يدور، فيما تيدور تيجيب لينا هاكو، ها جوج ها ثلاثة دوق تبارك الله. هاد بدا هادي دابا فارينه، شوف الشكل ديالها كي دايرها هابط. هادي موجودة الحصان. حنا نشوفو الشهير تاني الشكل ديالو كي داير. ها هو حداه، ها هو سبحان الله العظيم شكل تيدير هو ملي طاب تحنا بحال هكا. شوف كي ولا الشكل ديال الشعيرة موجود. هو الحصان طاب على خاطرو. الصيف الصيف تبارك الله دغيا جا. اللهم لك الحمد على هذا الرزق اللي عطا سيدي ربي. كما كنقولوا صافي العام، كما كنقولوا حنايا الدارجة ديالنا زلق ما بقاش ساعة، وربي يحن علينا بهاد الرزوقات. الراجل غادي يبغي الماء. كلشي رزق من عند سيدي ربي تيسخر فيه الله. بعد ما تساليت بلاد الخير وساليتكم معايا، دابا شريت واحد قبيلة داز عندي مول الحوت من هنا، وشريت من عنده هاد الكيلو هذا. دابا نعطيه الكلبة سيدي، ما بقاتش بغات تاكل الخبز. سيدي كولي كولي الخبز حداها، ما تلاش قدت عليه، طلع ليها في راسها الخبز ما بغاتوش. كولي، ما رضيتيش بهذا الرباط، ايوا انتي تاكلي البيض. كولي كولي كولي. مالها مسكينه ما بغاتش تاكل، خافت ولا مالها؟ قاعدة مع راسك مضلة تحت الزيتونه، حوت حداك، قولي اللي بغيتي تاكلي. واخيرا غادا ندي معايا هاد الفروج، هذا الصوت ديال الحجلات، راه تيشوفوا شي حاجة دايزه ولا شي حاجة تيبقاو يغوتوا. والفروج غادا نديه معايا للخيمه، حيت كاين تما الدجاجات ضروري خصو يكون معاهم. الكلبة باقا ما بغات تاكل الحوت، راها كتشوف فيه.